سماد NPK اللي هو السماد الثلاثي اللي كيحتوي على ثلاثة العناصر كبرى اللي هي الازوت والفوسفور والبوتاس. Alors الدور ديال الازوت انه كيعاوننا على الاوراق، على نمو الاوراق، نهضروا على la végétation او اخضرار الاوراق. وبالنسبة لعنصر الفوسفور كيعاوننا على الجذور، وايضا هو عنصر طاقي اللي كيعطينا الطاقة للنبات. وبخصوص البوتاسيوم هو عنصر اللي كيساعدنا في التحجيم او كيعاوننا في الحلاوة والغلظ ديال الحبة وفي زيادة الحجم ديالها، وكنستعملوه غالبا في الفترة ديال نهاية الدورة ونهاية ال cycle ديال الزراعة ديالنا. من بعد كنقومو بتحاليل التربه، كنجيبو التركيبة اللي تصلح لينا النبتة ديالنا او الزراعة ديالنا، عالية الفوسفور او عالية البوتاسيوم.